السلام عليكم وأهلا بكم في الحلقة الثالثة من كورس HTML. معكم محمد أمين، فرونت إند ديفلوبر and UX ديزاينر. سوف نتعلم مع الثالثة التحكم في النص، وهذا سوف يكون المحتوى داخل البودي. سوف نأتي هنا البودي، كلما مثل ما قلنا كل شيء هناك تشابه التسكير. مثلا نكتب الباب لتكبير، سوف نكبر قليلا. لفعل تكبير نضغط كنترول مع كنترول ناقص. سوف أغلق هذا، يمكن إغلاق هذا مثلا. من كتابة الكود هنا سأكتب أفعل سيف. هنا المسار طبع لي hello world، أريد الحجم يكون كبير. سوف أرجع هنا، هناك تاج اسمه h1، أضغط انتر مثل ما ترون. سوف أفعل سيف وأذهب. لم يعطيني تكبير مثل ما ترون، نفس الخط. فالسبب لماذا لم يعطيني، نحن قلنا هناك تاج فتح وتاج إغلاق، وهنا في الوسط يكتب المحتوى. نحن كتبناه في الخارج فلم يضمه هنا. سوف ننسخه في الوسط، سيف كنترول أو سيف من هنا كنترول، اختصارها كنترول اس. ثم أعطاني تكبير، أريد أقل. هناك أقل وهي H2، هناك H1 H6 H2، لدينا H2. أعطاني لور H2 أصغر منها قليلا. هنا H3 أصغر من H2 قليلا. H3 مثلا لدينا H4. لدينا H5 و H6. فهو هذه 6 أشياء سوف نرى ما الفرق بينهم. الفرق في الحجم، مثلا H6 H5 H4 H3 H2 H1. هناك الحجم. مثلا أريد التحكم بالباراجراف، أجي مع كتابة الباراجراف، أفعل سيف كنترول اس، أفعل ريفريش. مثلا أعطاني الباراجراف أريدها مثلا لتكون أحسن. هناك تاج اسمه بي حجم التسكير. سوف نرى ما الفرق بينه وبين هذا. سوف نجرب كنترول اس سيف. مثلا هذا التاج البي أعطانا باراجراف رائعة، مثلا أريدها تكون كبيرة مثل H3. أضعها في H3.
سي مثلا أريدها إلى هنا، ثم تبدأ جملة ثانية وهي هذه ثم هذه. هناك شيء اسمه BR، أريد first أفعل BR. الBR ليس لها تاج فتحة تسكين، لها تاج فقط، ليس لها فتحة تسكين مثل الإتشوان والبودي والهيد وبقية الأشياء. BR أفعل هكذا للنظام فقط، ثم أفعل BR لبداية السطر من جديد. BR لدينا مثلا أيضا BR وانتهاء سيف. سوف نرى ماذا فعل كمان BR. مثل ما ترون نحن وضعنا BR first، عفوا نزلت، نزلت ما على BR بعد فرونت اند نزلت. مثلا أريد فصل هذه، عفوا أريد فصل بين هذه التيشيرت 1 3 4 5 6 وهذه الباراجراف. أجي هنا وأفعل HR كنترول مثل فصل ما بينهم إلى هذه كانت، هذا كان درسنا اليوم. أشكرك على الاشتراك والقناة. إلى اللقاء.